واش لافامي جباكم زالي بيان. نهار جديد فيديو جديد. حبيت نقول لكم رمضان كريم، ربي يتقبل منا ومنكم الصيام والقيام ان شاء الله. اليوم جبت لكم لي زاستيس كيف تفواياجيو باقل الاسعار. انطرو. على بالي بلي كاين بزاف عباد ما حنا يقولوا لي تزالي علاش راك حدي هذا الفيديو. انا حندير هذا الفيديو على جال الناس اللي تقول ما عندناش دراهم باش نسافروا، ما عندناش دراهم باش نتنقلوا، ما عندناش دراهم باش ناكلوا ولا باش نباتوا. دونك انت ولا انت اللي راك تشوف هذا الفيديو ماشي لازم تروحوا للخارج باش تقولوا على روحكم سياح. كاين الشرق، كاين الغرب، كاين الصحراء، كاين الجنوب، بلادنا واسعه بزاف ما شاء الله. قاره ما نقولوش عليها بلاد، نقولوا عليها قاره. ميم لو كان تزوروها ولايه ما يكفيكمش شهر ولا شهرين باش تكملوها كامل. كابابل نقول لكم 6 شهور ويا ربي ولا كملتوها. واهم لي زاستيس اللي جبتهم لكم اليوم هما تاع المبيت وتاع التنقل. دونك نبداو بالتنقل. نمد لكم مثال زعما انا حاب نروح من الجي حتى تلمسان. كاين 9 عفايس نقدر نستعملهم، يا البيس يا الترا يا اوتوستوب. بالنسبه للاوتوستوب سلاك هو دير ستوب، هذا مكان ولا تفد بلاكه وتكتب لا ديستيناسيون تاعك. والحاجه مليحه انك راح تسافر باطل، مي الحاجه اللي ننصحكم بها لازم تاخذوا حذركم. كباب تروحوا مع عباد عيانين، دونك لازم تاخذوا حذركم. وبالنسبه للبيس حلها واحد، انك تشري تيكي من لاكاروتيا اللي تركب منها حتى لاكاروتيا اللي راك حاب تهبط فيها. هذا مكان سهل مهل. والحاجه المهمه اللي حبيت نحكي عليها في التنقل انها ماشي البيس وماشي اوتوستوب، هي كيف تفواياجي بالترا. كاين واحد لاصيص بزاف عباد ما يعرفوهاش اللي هي بطاقه الشباب تاع الترا. دونك انت ولا انت اللي كتشوف هذا الفيديو كنحل بزاف شباب راح نعاونكم. اذا عمركم بين 12 سنه و 28 سنه تقدروا تروحوا لاكار تاع الترا القريبه لكم كامل وتخدموها. والعباد اللي حابين يسقسوني كيف راح يخدموها سهله مالا. فوتوكوبي تاع لاكارت ناسيونال، اكستري نيسونس، جوج صور، 6000 وطلب خطي ويمدوها لكم في نهاركم. والمميزات هذه البطاقه انها اذا فت 200 كيلومتر في الطراجي تاعك راح ينقصوا لك 20% من البري تاع البي. دونك اذا تسافر من عنابه حتى لوهان ولا من عنابه حتى الالجي ولا الجي للصحراء، المهم تفوت 200 كيلومتر قد ما كان البي تاعكم يسوى راح ينقص 20%. اذا كان 100000 راح ينقص 20%، اذا 200000 ينقص 20%. هذا مكان. والحاجه مليحه انه الابليكاسيون تاع سنتياف راكم راح تلقاوها في بلاي ستور، دونك ماشي غير في السيت. امور ما تنستاليوها وتدخلوا فيها تلقى فيها عفايس راح يعاونوكم لي زورا وقت تفواياجيو، لي بري ولي طاريف تاع لي فواياج. وتانيك بالنسبه لي جروب اللي يفوتوا 31 بنادم ولا دراري صغار اللي ما يفوتوش 12 سنه، هذو تانيك عندهم طريف تاعكم. ودركا انا ولينا كنت تاع نباتها، يعني كيفاش تبات باطل ولا لي زاستيس كيفاش تبات باقل اسعار. دقيقه اللي ماشي مابوني في كونت انستغرام تاعي يابوني هاوليك تزيري. شوفوا من الاخر اللي عنده فيديو صغير غير خطاكم لي زوت، يعني جبت لكم دو زاستيس يعاونوكم بزاف. الاولى كاردوفرج والدوزيام لابليكاسيون كود سيرفين. والحاجه المليحه انكم اذا خدمتوا كاردوفاج راكم راح تباتوا بنص السومه. اذا كانت نباته ب 50 ليله راكم راح تخلصوا 25000 ليله، اذا 70000 35، اذا 100 50000. دونك راكم راح تربحوا 50% تاع البري. وباش تخدموا لا كاردوفاج هذه سهله بزاف انكم تروحوا لوبرج اللي قريب لكم مام ولا اور ولايه، تمدوا لهم فوتوكوبي تاع كارت ناسيونال تخلصوا 30000 وبصحتكم لا كاردوفاج وعندكم ريدكسيون تاع 50%. والحاجه اللي ما على بالوش بها الناس انه في لوبرج تقدر تباتوا غير 3 ليلات. دونك تباتوا 3 تخرجوا تباتوا في بلاصه واحده اخرى، قيس ليله واحده ولا زوج شحال حبيتوا، وتعاودوا تولوا تباتوا في لوبرج عندكم برك 3 ليلات. والعباد اللي حابين يعرفوا اذا تقدر تبات بلا هاد لابار وهي اوكان بروبليم، تقدر تبات في نابورت كال اوبرج بلا بها، مي فوميو تخدمها باش تدي ريدكسيون تاع 50%. دونك 30000 شكون كيما انت وتدي 50% ريدكسيون. دوكا لحقنا لا دانيير اسوسي اللي تقدر تبات بها باطل واللي هي كاوتش سيرفين. واللي حابين يعرفوا شنو كاوتش سيرفين، هي ابليكاسيون ولا سيت ويب تقدر تفتح كونت فيها بفيسبوك تاعك ولا بجيميل ودير كامل لي رونسينيومون، اسمك لقبك تصورتك وين تسكن شحال في عمرك واش قريت واش تخدم. المهم ديروا كامل الديتاي تاعكم، ومر ما ديروا كامل لي رونسينيومون تاعكم تروحوا تشوفوا البلاصه اللي حابين تزوروها. دونك زعما القاله ولا عنابه ولا تلمسه واش راكم حابين تزوروا، تروحوا لتما ديروا لي ريشيرش تلقاو عباد من تما فاتحين لي كونت كيما نتوما، كونتاكتيهم. كاين اللي ريبونديوكم بيان سور، كاين اللي ريبونديوكمش. ومن العباد هذوك اللي ما رايحين يقبلوا كونتاكتيهم، هضروا معاهم فهموا واش كاين، قولوا لهم بلي نتوما راكم حابين تزوروا بلاصه هذه كذا كذا، اذا تقدروا تعاونونا بالمباته. والحاجه الدوزيام المليحه انكم اذا ما قدرتوش تنافيغيو بالباته تقدروا تلاقاو مع عباد جدد ويقدروا يكونوا هما لي غيد اللي يدوروا بكم البلاصه هذيك اللي راكم رايحين تزوروها. enfin انا حقنا لافين تاع لا فيديو، ان شاء الله نكون فدتكم لكم شويه كيف تباتوا باطل ولا كيف تسافروا باطل. ولا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش تابونيو تحتها وتخلوا رايكم في كومونتير، بيان سور لايك وتبارطاجيوها مع احبابكم هكا باش يستفادوا كامل. المهم انا نخليكم السلام.